هاي جايز، ازيكم؟ النهاردة هشارككم تريكس اللي أنا بعملها علشان أحافظ على الخضروات تبقى فريش في التلاجة أطول فترة ممكنة. وكمان بعملها بطريقة بحيث إن أنا ممكن أعملها للغدا بأطعمة مختلفة وبتتبيلات مختلفة. يعني التتبيلة دي أنا بعتبرها الجوكر اللي ممكن أغير فيها بقى تتبيلات طول الأسبوع، بحيث إن أنا مملش من الخضار وأقدر إن أنا آكل كمية كافية من الخضار كل يوم بدون زهق وبدون ملل. هنستخدم الخضروات اللي انتوا شايفينها دي. ان شاء الله الوصفة دي سهلة قوي، انا بس طالبة منكم ان انتوا تديكيت ساعة في الأسبوع كله علشان تحضروا الخضار ده، وهيفيدكوا طول الأسبوع. يعني احنا مش عايزين غير ساعة واحدة بس في يوم واحد من الأسبوع علشان نعرف نظبط الأكل. قبل ما أبدأ في الوصفة، لو لسه ما اشتركتوش في قناتي اشتركوا وفعلوا الجرس واعملوا لايك وتعالوا نبدأ على طول. ده طبق الخضروات اللي عندي: جزر وبنجر وكوسة وبروكلي وكمان فاصوليا خضراء. قبل ما أبدأ خالص هسلق مية على النار على نار عالية. هبدأ إن أنا أبشر الجزر بتاعي. دي أسرع طريقة تبشروا بيها الجزر لو هتعملوا كميات كبيرة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعدين هبدأ إن أنا أشيل الجوانب من السكينة واخلص الكمية اللي عندي واغسلها كويس. هجيب القطاعة بالشكل دي، ممكن تقطعوا اي شكل جزر انتوا حابينه، بس ده بيدي شكل جمالي كده انا بحبه فقطعته كده. اول ما المية تبدأ عندي تغلي، اول تركاية هنزل بالجزر. مش هحط اي توابل، مش هحط ملح عشان لو حطينا ملح بينزل المية بتاعت الخضار وبينشف الخضار بيبقى وحش. انا هسلقه في مية سادة بس. هجيب الكوسة وأقشرها مش بقشرها قوي، بس بعمل ليها اللي هي التقشير الخفيف ده بالمقوار بتاع المحشي. وهشيل الجنبين بتوعها برضو الطرفين، وبعدين هغسلها واجهزها عندي الكمية كلها. وبرضو هبدأ ان انا اقطع الكوسة بنفس الطريقة اللي قطعت بيها الجزر. تخنوا بس الكوسة شوية علشان ما تتهريش مع السوا يعني. ده كان شكلها النهائي. أول ما الجزر عندي ما بياخدش أكتر من 5 دقايق بالظبط، 3 دقايق كمان على نار عالية، هطلعه وهغسله بمية ساقعة على طول أو أحطه في مية بتلج علشان أوقف عملية السوا، وأسيبه لحد ما ينشف خالص من المية. أول ما أشيل الجزر بقى كده هنزل الكوسة بتاعتي. الكوسة ما بتاخدش أكتر من دقيقتين بالكتير على النار، زي ما انتوا شايفين كده. مجرد ما حطيتها دقيقتين طلعتها، وهنزلها برضو تحت مية ساقعة واسيبها تنزل ميتها خالص لحد ما تنشف. الفاصوليا الخضراء ممكن تقسموها نصين زي ما انتوا شايفين كده، او في طريقة تانية. انا بحب الطريقة التانية اللي انا بسيب الفاصوليا زي ما هي، بشيل بس اطرافها دي، وبعدين هبدأ ان انا اغسلها كويس جدا واحدة واحدة تحت المية لحد ما تبقى كده. هحطها برضو في نفس المية اللي غلينا فيها الجزر والكوسة. هسيبها بالظبط 3 دقايق وهطلعها على طول. ليه بقى مش بعمل الخضار بوقت طويل؟ يعني علشان انا لسه يعني هحطه في تتبيلة واسويه انا بطريقة تانية على النار اسرع يعني. فدي طريقة حفظ الخضروات لفترة طويلة في التلاجة. البروكلي بقى بحب اقطعه ان انا بحافظ على شكل الوردات بتاعته علشان بيبقى شكلها حلو قوي في التقديم. فبقطعها كده بحيث ان انا افصل الوردة كاملة زي ما انتوا شايفين كده. ولو واحدة اتقطعت كبيرة بقطعها ورد صغير من الستيم اللي هو اللي تحت ده كده بالسكينة، بحيث ان شكلها يفضل متماسك. طبعا هنزل بالبروكلي في نفس المية زي ما اتفقنا، ما فيهاش اي توابل خالص. البروكلي ما بياخدش اكتر من دقيقتين زيه زي الكوسة. هنزل كل الكمية اللي عندي في المية واتأكد ان هي اتغطت بالمية كويس، وهبدأ ان انا اطلعها على طول. واول برضو ما اطلعها احطها تحت مية ساقعة او في بمية بتلج. هجيب بقى البنجر عندي، هغسلها كويس قبل ما اقشرها، وبعدين اقشرها واشيل الجوانب عشان اتاكد ان ما فيهاش اي رمل خالص. وبعدين هبدا اقطعها بنفس القطعه. لو البنجر كبير عندكم قطعوه بنفس الطريقه اللي انا بوريها لكم دي كده علشان يطلع مكعبات متساويه. لو البنجر صغير ممكن تقطعوه بطريقة مختلفة، هتقطعوه أربع تربع يعني لو هي صغيرة. دي عشان هي كبيرة فأنا قطعتها كده زي ما انتوا شايفين. هاخد النص يعني الربع، وأقوم قسماه بالنص كده برضو علشان يطلع معايا مكعبات شكلها لذيذ اللي هي اللي انتوا شايفينها دي. آخر حاجة هنزلها في المية هي البنجر عشان هو الوحيد اللي بينزل لون أحمر تقيل. هسيب البنجر لمدة من 5 ل6 دقايق. البنجر بياخد وقت أطول شوية، وبرضو تحت مية ساقعة
لحد ما ينشف خالص. عشان احافظ بقى على الخضروات دي اهم تريك. بجيب الكونتينر بتاعي اللي انا هشيل فيه الخضار واحط من تحت مطبخ اللي هو الورق المطبخ الخشن علشان يمتص اي ميه واي رطوبه في الخضروات فتفضل معايا فريش فتره طويله قوي في التلاجة. هعمل كده مع كل الخضروات اللي احنا عملناها، الكوسه والفاصوليا والبنجر والبروكلي والجزر كمان. عايزه اقول لكم برضو ان دي الطريقه اللي انا بشيل بيها الخس. بعد ما بجيب الخس بغسله كويس قوي وانشفه كويس جدا، واحط من تحت ورق المطبخ اللي هو الرول المطبخ، واقفله عليه كويس واشيله في التلاجة. بيقعد معايا اسبوع ل10 ايام ما بيجرالوش اي حاجه. دي كانت خضروات وتحضيرات الاسبوع اللي بتساعدني ان انا اكل خضار كل يوم، واكيد هتساعدكم ان انتوا تحببوا ولادكم في الخضار. واستنوا بقى وصفات جاية كتير هستخدم فيها الخضروات دي بطرق مختلفة وتتبيلات مختلفة علشان ما نزهقش وما نملش، وكمان عشان تناسب كل الأذواق وولادنا يحبوها. يا رب تكون الوصفة النهاردة عجبتكم، واشوفكم على خير.